PC 2015 normal. Zouin. Les fibres optiques permettent la transmission d'informations numériques avec des vitesses très grandes et à haut débit, en comparaison avec d'autres milieux pour déterminer l'indice de réfraction du milieu transparent constituant le cœur d'une fibre optique. On a réalisé un dispositif expérimental représenté sur la figure 1 où les récepteurs R1 et R2 permettent de transformer l'onde lumineuse monochromatique issue de la source laser en tension électrique qu'on affiche sur l'écran d'un oscilloscope, comme indiqué sur la figure 2. هنا كنلقاو l'élève كيسوي على الكادر ريفيرونسيال، هذا هو الأول. تيقول لي أستاذ مشيت الكادر ريفيرونسيال قريتو ولقيت واحد لا فراز كتقول بأن l'élève خاصو يرسم ليا لو مونتاج اكسبيريمونتال de détermination de vitesse de propagation. وملي كيقلب التاريخ ديالو العميق تيلقى راسو ما عمرو رسم شي شيما اكسبيريمونتال، وملي تيقلب في لي ناسيونو تيلقى عاوتاني ما عمرو تحطات رسم لو شيما اكسبيريمونتال. فكيجي عاوتاني الشيطان باش يقول له شوف اولدي السؤال ما كيتحطش وما تيقراش وتيقدر يمشي نهار ثلاث وتيقع. اذا عفاك راه الا قال لك الاستاذ تراسي ولا ريبريزونتي لو شيما اكسبيريمونتال راه غيكون عاود الحجايه ديالو، غيقول لك راه عندنا ان ايميتور افيك دو ريسيبتور سيباري افيك اون ديستانس دي كذا كذا ورسم ليا. غتصل هذا اللي مرسوم هنايا، هذوك الاشكال اللي كيعطيوكم في ناسيونو تيقدر يخبي لك الاستاذ الشكل وتقول لك رسمو، ولكن اصلا داك الشكل انت راه كيكون ترجمو لك هنايا. يعني العكس وبالعكس يقدر يعطيك الترجمه ديال الشكل انه عندنا ايميتور عندنا ريسيبتور ار 1 عندنا ريسيبتور ار 2 سيباري بار اون ديستانس دي شدتها كتحولها. يعني دابا حنا الا خبينا دابا هذا الا خبينا وقينا غير لافراز راه ممكن نرسموه. شنو ممكن نرسموا فيه؟ ممكن نرسموا فيه بحال هكا. الاستاذ جاب لي هنايا جاب لي الاستاذ واحد لازير، يعني عندنا اون اوند لومينوز مزيان كتصيفط لينا واحد لازير، يعني غتكون عنده كولور بالبلاصه كما كانت. احسن كولور كنخدموا بها اللوميير شكون هي الغوج، لان لوندا عندها كبير ولا كانت شي طاش تبان كبيره ولا كانت شي حاجه تبان كبيره ما عندناش مشكل. هذاك الغوج كيدير نورمالمون كندخلوه في هذاك الفيبر اوبتيك. هذاك الفيبر اوبتيك الى دخل دونك هذا كامل نورمالمون الفيبر اوبتيك هو هذا باش نكونوا واضحين. الفيبر اوبتيك مثلا هو هذا. الى دخل عندنا درنا هنايا واحد الحساس ودرنا هنايا واحد الحساس صافي سيلول درنا هنايا ودرنا هنايا. بطبيعه الحال ما غيرتقطوش دقه واحده لو سينيال. علاش؟ الا بيناتهم واحد لا ديستونس واخا لا فيتاس غروند بيناتهم اون ديستونس اللي غتخلق ان روتار طومبوريل. نعم دونك هنايا نقدر نجيب انا هنايا في هذاك هذا هو التويو ديال هذا هو التويو ديال الفيبر. دونك هنايا غتكون عندك مثلا هنايا واحد الحساس غنسميه انا وياك هنايا ار واحد، وهنايا واحد الحساس غنسميه انا وياك شكون؟ غنسميه انا وياك ار 2 بيناتهم لا ديستونس. دابا كي غندير هاد الحساسين هاد لي دو سيلول كي غندير نشوفهم واش حنا نقدروا نشوفوا؟ ما نقدروش. علاش؟ لان فيتاس كبيره عينك ما قادراش. واش نقدروا نسمعوا؟ ما نقدروش. دونك دائما كنجيبوا لوسيلوسكوب. لوسيلوسكوب تا هو ملي كيتبرونشا تيعطيني طق طق صافي. تما شنو عطاك؟ عطاك السينيال الاول ديال بحال هكا، عطاك السينيال الاول ديال بحال هكا، وعطاك السينيال الثاني ديال بحال هكا. واش درناه مرارا وتكرارا مزيان. السؤال الاول لو روتار طومبوريل اونتر R1 et R2 ايكال. قول يا خويا طوب بلاتي يعطيني العلاقه نومبر دو ديفيزيون فوا اس اتش. دائما شو معايا؟ دائما لو طون كنحسبوه بالاتش، دائما لو طون كنحسبوه بالاتش، لان اصلا الاوسيلوسكوب بحال فيه هنايا شو معايا؟ الاوسيلوسكوب هنايا بحال فيه واحد لاكس هنا ديال شكون؟ ديال لو طون دائما ودوما. اذا ملي غادي نحسبوا انا وياك طو شكون هو لو نومبر دو ديفيزيون، هو لو نومبر ديفيزيون هو لا سونسيبيليتي اوريزونتال ايكال. ملي تبغي تحسب بلاتي ملي تحسب لون ديفيزيون يا اما تحسب من البدو يا اما من لافان شحال من واحد كيدوب، يا اما من ديبي لديبي يا اما من لافان يا اما من هنا لهنايا يا اما من هنا لهنايا. شحال لقيتهم ديفيزيون؟ 5 صح واخا خويا انا عرفت 5 ديفيزيون ولا سونسيبيليتي اوريزونتال. بعض المرات لا سونسيبيليتي اوريزونتال كتكتب اس اتش ايكال. بعض المرات كيجي الاستاذ فوق من هذه كيدير لك هكا تيكتب لنا الرقم بحال مثلا شحال عندنا تيجي تيقول لنا 0.2 ميكرو سكوند
راه هي 0,2 ميكروسكوند باغ ديفيزيون، سي لا ميم شوز. دونك هنا ديك 5 غنضربوا انا وياك 0,2 تنشوف لي زونيتي، هذه اسمها الميكروسكوند. دونك بلا ما نضرب حيت باغمي لي بروبوزيسيون اللي عندنا تما كاين عندنا الميكرو سكوند. دونك بلا ما نحولوا عاد نبقاو نرجعوا نحولوا، غنخليو هادشي هنايا ويعطيك هنايا واحد ميكرو سكوند. اشكون شير صافي زوينين. السؤال الثاني. Sachant que la célérité de propagation de l'onde lumineuse à l'intérieur du cœur de la fibre optique est V égale l'indice de réfraction N du milieu transparent constituant le cœur d'une fibre optique H. شنو كتعرف على l'indice de réfraction؟ اش كتعرف على l'indice de réfraction؟ سي سور بي. بغيت تشوف الاخرى لوندا سور لوندا. لوندا زيرو. دونك هنايا شنو ما كيفهمش علاش شنو تيعنيو. يعني الا كان عندك شي ان ديال شي ميليو زاج ولا الماء ولا ما نعرف شنو، راه كتكون السي ديال شكون ديال لار على في ديال شكون ديال الميليو، ولا كتكون لوندا زيرو ديال شكون ديال لار على لوندا ديال الميليو. غنجاوبك هنايا. بعض المرات التلميذ تيقول لي استاذ واش البريزم داخل؟ تقول له داخل. انا ديت السؤال كنقول داخل. تقول لي يمكن لنا ما داخلش. كنقول له شوف اخويا اللهم نقول لك انايا البريزم داخل، وتمشي تبريباري على ود البريزم ولا تمشي نهار الامتحان تلقى البريزم تشوف تسبني. البريزم يقدر يتحط كوم ان ميليو دو بروباغاسيون. يعطيك لو بريزم ها هو ويقول لك ان ديالو داخلها شحال كتساوي، ويبدا يسولفك شحال هي لا فيتاس وسط من البريزم، شحال هي لونغور طون وسط من البريزم، شحال هي لا فريكونس وسط من البريزم. اجي نسولك الا شي لوميير كانت في الهواء دخلت البريزم اش غيبقى الفريكونس ديالها؟ ما كتبدلش. لا فريكونس هو لا غروندور الوحيده اللي ما كتبدلش اللي نزلنا من ميليو لميليو. كتبدل فوقاش الا بدلنا لا سورس. صافي حبيبي. اليوم كنقلبوا على شكون؟ كنقلبوا على ان. اذا غنخدموا بهاد العلاقه حيت بي ديال الوسط من الفيبر اوبتيك عندنا والسي حتى هي عندنا، اذا غنخدموا بالان كتساوي لنا سي سور بي كتساوي لنا 3 في 10 أس 8 وفي عندنا 1.87 و 1.87 فوا 10 لا بيسونس 8. هادشي كتبوه اخويا شنو غتلقى؟ 1.6 ما عندوش. صافي اخويا. ساشون كو لا لونغور دوند ها سؤال 3 ما غنجاوبوش عليه هذا العام 2021 ما غنجاوبوش عليه لان في الاطار المرجعي تحيدت لنا لا ميكانيك وكنا كنقراو في اخر درس ديال لا ميكانيك هذيك لا بلونك دو بلونك. حنا هذا العام ما غنقراوهاش، ما عندناش، ما تصايبهاش، ما تشوفهاش. هناك والله.